السلام عليكم اخوي. اهلين وعليكم السلام. خير، ايش في؟ هيك الهوا. ايش بك؟ والله شوفت عينك راح بيتي، حسبنا الله ونعم الوكيل. شايف شايف. طب شايف ليش عم تسألني؟ اذا اعطيناك حق خيمة شو بدك؟ والله الخيمة تقريبا 5000 حقها تركي. تمام، 500 دولار كويسة، 500 دولار. إيه بعمل مخيم بأكمله. لك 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 بكفو لك، الله يكتر خيرك، الله يرزقك. تمام، هاي 500 دولار حق خيمة. بس ما يقول لي بروستي. ايش حاب تتعشى اليوم؟ يعني تخيل كل هالمصاري معك وقال لك زعتر. عشاء؟ انت اعطيني انا بجيب. لك والله لفة فلافل ايش ما من كان. والله مبين بده يضرب الفيديو مليون، وانت ايش التصوير لا تضرب. تمام، 500 دولار بجيب لك منسف؟ اي والله بطعمي حارة بأكمله. لا لا لك بشتري بشتري. وهي 500 دولار حق منسف. ايش عم بتصورني يعني؟ فيديو ايش؟ والله هدول مبينين جماعة تيك توك على خرطي. خلص خلص طفي التصوير، زبط زبط فيديو. والله يا ابن اخوي مزور.